السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم البنات، كي راكم خاوتي خواتاتي؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. يلقاكم فيديو هذا باحسن حال يا ربي. كي راكم العميرات، كي راكم محبي وداد الجيجليه؟ قبل ما نبداو الوصفة نتاعنا تاع نهار اليوم، كما عودتكم حبيبات قلبي، ما نساوش نصليو على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، والدعاء للوالده والوالد، ربي يرحمهم ويجعل مثواهم الجنة يا ربي، وربي ان شاء الله يقدرنا ويقدركم على فعل الخير يا رب العالمين. لبنات، غدوه ان شاء الله يعني الدخول المدرسي، ربي يوفق ان شاء الله وليداتنا، وربي ان شاء الله يكون معاهم، وربي ان شاء الله يحميهم، وربي ان شاء الله ينجحهم ويفرحونا بنجاحهم، وربي ان شاء الله يعطيهم واش متمنين ان شاء الله. هما ولادنا وهما تاج يعني ريساننا، وهما اللي نشوفوا بهم كل حاجة. قولوا امين يا رب العالمين. bien sûr كاين الوالد اللي عندها ربي يحفظ لها الوالد والوالدة، ربي يسترهم ان شاء الله. bien sûr هذيك c'est autre chose يا البنات. غدوه ان شاء الله يدخلوا، بالتوفيق للجميع ان شاء الله، و courage وليداتنا، ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يخليكم، وربي ان شاء الله يكون معاكم ويبعد عليكم كل عين وكل حاجة يا رب العالمين. وبالتوفيق بالتوفيق لوليداتنا ان شاء الله. هيا خياتي، انا كما قلت لكم رايحة ندير وجدت لبناتي كما قلت لكم مجرب قدامكم كيراتين ما شاء الله. je m'excuse صحاب يعني الحلاقات، واحد الكيراتين في المنزل قسما بالله يا البنات، يعني ما شاء الله واحد الكيراتين طبيعي 100%. اولا الترطيب، اولا التطويل، اولا النعومه، اولا ملء الفراغات، ما شاء الله روعه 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 والله يا البنات. هذا ما يعني جربوه ورايحين تردوا لي بالخبر، يعني والله على ما اقول شهيده. نبداو بسم الله. انا رايحة نديرو spécial لبناتي، وقلت لي ما لا نشاركها لخياتي لبناتهم يديروه، ما كانش مشكل. البنات من 4 سنين 3 سنين وطلع، ما كانش مشكل، ما فيهش اضرار، ما فيه حتى شيء، ما من النساء الحوامل ما فيه والو. نبداو بسم الله على بركة الله. شوفوا البنات، انا نجيب هنا كاسرونه، هنا هي المكون الاساسي والمكون الرائع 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 جدا يا البنات، اللي هو زريعه الكتان. زريعه الكتان فيه عده فوائد يا البنات لا تعد ولا تحصى ما شاء الله. يعني تحبوا تدخلوا لجوجل وتشوفوا، يعني بلا ما نقول لكم البنات، كي نقول لكم حاجة يعني عندي مصداقية فيها، وكي نقول حاجة راني spécial رايحة نديرها و spécial على بناتي، ما راحش نديرها يعني n'importe qui. قبل ما نعطيكم حاجة تضركم ولا حاجة ماهيش مليحة ما تنفعكمش، راني هنا رايحة نديرها spécial لبناتي. كيف نديرها لبناتي وهي ماهيش مليحة ولا ماهيش يعني صادقة؟ هنايا تعرفوا خياتي باللي راني عندي مصداقية، يعني ربي اللي عالم بيا، يعني رايحة spécial نجربها. قلت لكم راح نوجدها على بناتي، ربي ان شاء الله يحفظهم لي ويحفظ لكم نتاعكم. هنا spécial رايحة ندير على حسب الطول، روحوا عند العطار قولوا له عطينا زوج ملاعق نتاع كبار نتاع زريعه الكتان، يعطيكم حسب يعني الطلب. وهنا خياتي المكون الثاني الاساسي ثاني اللي هو كما قلت لكم وريقات نتاع الرند. وريقات نتاع الرند ما شاء الله خلاف ثاني يا البنات، صدقوني ما شاء الله. على بالكم وراك سيدنا موسى يعني لكل حاجة واش ينفع، ما شاء الله، يعني روعه للشعر، للتطويل، في ملء الفراغات، يعني ما يعني عنده فوائد عده. دخلوا تحبوا جوجل وشوفوه. انا هنايا البنات عندي الاوراق، عندي الاوراق و même temps نزيد نجيب نطحنو كيما موافيه، درت لكم فيديو الاول من قبل نطحنو، مازال لي شوية في كي طحنتو ندير ملعقة، يعني نخدم ملعقة منه. هاي لكم خياتي، راح نضيف ملعقة من الرند مطحون، ونزيد معاه كاس نتاع الماء، ونديه البنات فوق النار حتى ونقعدوا نحركوا بالتدريج حتى نتحصلوا على عجينه معلكه هكذا كي شغل la crème، وتكون معلكه ما نشفوهاش بزاف. ونوريكم في الاخير كيفاه يولي كيما راكم تشوفوا هكذا. نديه فوق النار. شوفوا البنات هاك كيما راكم تشوفوا يطلق الرغوه، وانتم تحركوا هكذا بالمغرفه حتى تحصلوا على القوام المطلوب يجي معلك. شوفوا خياتي كيما راكم تشوفوا هنا، شوفوا كيفاه جامد، هاو هنايا عاصي هذيك زريعه الكتان طلق لنا يعني المفعول نتاعها السحري. مع الرند bien sûr. شوفوا كيفاه تقالت هكذا خياتي حتى تتقل معاكم باش تلحيوها. كما راكم تشوفوا هاي راهي واضحه، راهي ثقيله. شوفوا هنا هاي تقلتها جيدا باش خرجت الفوائد نتاع زريعه الكتان كما راكم تشوفوا فيها. هنا واش راح نديروا البنات؟ نجيبوا اي تكاشير هنايا عندكم ولا ليبا يكون عندكم، نجيب هنا نصفيه هكذا. شوفوا كيفاه عصا معانا، هاي ليكم. شوفوا هنا زريعه الكتان هاي تقالت هنا ثقيله، ما عندي ما ندير بها، هذه راهي قعدت. وشوف هنايا هاكم راكم تشوفوا فيها راهي تطلق. هذاك هو المكون يا البنات السحري، المكون العجيب اللي نحتاجوه حنا. شوفوا كيف يطلق ما شاء الله، شوفوا كيف عاصي وراه سخون يا البنات. شوفوا ها هو هنا، وانتم على حساب خلاف الشعر طويل est-ce que قصير ولا طويل ديروا يعني la quantité اللي حابين نتوما. انا هنايا بناتي بسلامتهم الصغار راح ندير لهم الشعر كيراتين. هاي كيما راكم تشوفوا، هاي هنا صفيته جيدا، ما نخليش حتى قطره، كل قطره بحقها. هنا شوفوا هنا هذا هو اللي قعدنا كيما راكم تشوفوا. هذا هي، صدقوني وصفه عجيبه عجيبه يا البنات، مجربه كما قلت لكم على يعني قدامكم والنتيجه امامكم لبنيتاتي. هنا واش راح ندير معاهم خياتي؟ على بالي توقع صحاب ال coiffeuses يعني الحلاقات ما يعجبهمش الحال، يعني je m'excuse يسمحوا لي. هذه هي يعني حب يعني واش نديرو، على بالي كلشي غالي، وكل يعني امراه سواء عامله ولا ماكيته في البيت يا حليل ما تقدرش يعني توفر ليها ولا لبناتها ولا يعني حق يعني حلاقه يعني دراهم مع الشي رانا راكم تشوفوا فيه يعني غالي. يا حليل دوكا جوج من الناس وعلى الله لا يعني يقدروا كل واحد والمقدور تاعو. هاي البنات ملعقه نتاع زيت الزيتون. نجيب ال bras mixeur راح ندير لكم بحال مايونيز يا البنات، طريقه هايله نضحكوا شويه يا البنات، طريقه هايله تاع المايونيز نخدموها انا وانتوما. هيا نديرو mixeur. ميكسيت la mayonnaise كيما راكم تشوفوا واحد الطريقه ما شاء الله. راني نضحك اختيتو. شوفي هاي لكم، ها هو كيراتين من عند اختكم ويدا، طبيعي 100%. وما تنساوش دعيوا لي دعوه الخير. راني نقول لكم حبيباتي الوصفه قنبله، على بالي واش كي نهضر وعلى بالي واش كي نقول. جربوه وما تنساونيش، كلمه الحق قولوها كما يقولوهاش ولو كان تمره، قولوها لي في راني نشوف les commentaires ان شاء الله. هيا نبداو نابليكيوها، نبداو نخدموا للشعر. نحطها لبنتي، نبداها الصغيره ومن بعد ال deuxième بسلامتها ومن بعد ال troisième. المهم انا ندير لكم وحيده، المهم تشوفوها قدام عيناكم. هاي هنايا البنات كما راكم تشوفوا، هاي نجي نابليكيها على بنتي الصغيره. هاي هنايا طلعي ماما هكذا، نبداو ها كما راكم تشوفوا. هكذا ونبداو فروة الرأس كما راكم تشوفوا. صدقوني خياتي للتطويل، لزيادة تطويل الشعرة، تغديها يعني ما شاء الله وترطبها هكذا بالشكل هذا. صدقوني صدقوني والله يا البنات مجرب 100%. هكذا spécial و même temps ما يفسدش وما يعني الشعر يقعد كيما راه. كما راكم تشوفوا هكذا بالشكل هذا، و même temps ديروه في الفروه تاعك الراس هكذا. طلعي ماما شوية هكذا. شوفوا خياتي واحد الكيراتين ما شاء الله. هكذا درته لهم البنات spécial نتاع الدخول المدرسي، مجرب قدامكم ما يفسدش، وتقعد الشعرة رطبه من مجعده الى رطبه. نخلصها البنات باش ما نكثروش الفيديو، ما نطولوهش بزاف ياك البنات، ونرجع لكم اكيد ان شاء الله. هكذا هاكي البنات كيما راكم تشوفوا appliquيته لها على شعرها. ها هنايا نخليوه مده 10 دقائق حتى 15 دقيقة هكذا. نجيبو sachet طلعي ماما هكذا، من بعد نغسلوه كي تفوت المدة. الشامبوان ولا عادي، وتشوفوا ان شاء الله كيفاه يولي. هنا خياتي كيما راكم تشوفوا ها ليكم هنا ما شاء الله كيفاه جا. هاني غسلته لها غير بالشامبوان البنات. شوفوا حبيباتي يعني بلا يعني كيما راكم تشوفوا لا باليد برك. شوفوا ما شاء الله كيفاه رطب، ها يعني كيراتين، واحد الرطوبة واحد النعومه. هذه بسلامتها الصغيرة نتاعي بوبونه. شوفوا خياتي يعني غير باليد واحد الرطوبة ما شاء الله روعه. هاكي نديرو يعني لا بالمشطه مثلا نوريكم فقط هذا مكان. هاي اختها كما راكم تشوفوا راهي تستنى الدور ديالها. شوفوا حبيباتي كما راكم تشوفوا يعني ما شاء الله راهي تزعف معايا، كي انا اللي قلت قبلها ماشي هي. شوفوا واحد الرطوبة يا البنات ما شاء الله.